السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم حسين من قناة تناب ناتيون. okay شباب، اليوم جايب لكم شرح كيف تسوي server للجوال. طبعا هذا الشرح هواي طلبوه مني قنوات و YouTuber، قالوا لي نزل هذا الشرح. اول شي راح ندخل على جوجل، راح نكتب server، هذا راح احط لكم اياه بال description الرابط مالته .pro. راح ندوس بحث، راح تطلع لنا اول خانة هاي. طبعا شباب راح نضغط عليها، راح احط لكم هذا الموقع بالوصف او ال description. اول شي راح نجي هنايا، طبعا راح تلاقون هاي الكلمة بالزاوية تشوفوها. okay، هاي الاشتراك، تدوس الاشتراك، راح يقول لك هنايا تريد تسجل عن طريق بريد الكتروني هاي او اشترك عبر حساب الفيسبوك. انا راح اسوي اشترك عبر حساب الفيسبوك، ندوس متابعة. okay، راح يدخل لي، بس يقول لي اختار ال username يعني الاسم. اول راح نكتب باسم القناة ناب ناتيون. okay شباب، اختيار اسم المستخدم. okay، هنا يقول لنا ما بي فاصل المفروض، ونحطه وياه 1177 وندوس اختيار اسم المستخدم. هاي بهاي الطريقة نجحت. ثاني شي راح يرجعك هنايا، يقول لك welcome تناب ناتيون 1177. الحصول، انت راح تيجي هنا الحصول على الخادم الخاص بك، تدوسها. okay، راح يجيب لك هنا هاي مال الحاسبة وهاي مال الموبايل. okay شباب، هاي موبايل وهاي حاسبة، فاني راح اضغط موبايل، ندوس هاي. راح يجي هنا يقول لك اسم ال server شنو تريده. انا راح اكتب تناب ناتيون، نفس الاسم القناة ناتيون. okay، 1177. راح نيجي هنايا يريده برصيد وهاي اوروبا وعلاوة، فهنا نضغط امريكا الشمالية وندوس حر ونيجي هنايا. طبعا راح يقول لك ضوء ازرق لو تسرقت وهاي، فانت هنايا يقول لك المالتك يعني الاصدار، فاني الاصدار مالتي هذا، فراح اضغط عليه. okay، هنا يقول لك كم لاعب، طبعا ماكو خيار، بس 5 لاعبين. وهنا تقول له باستمرار، راح تيجي هنا وضع اللمسات الاخيرة. okay، هسه راح اعتقد ما ضغط. okay، هاي ايش نختار هنا؟ نختار pocket mine، انا افضل حسب ما انت. okay، ماكو، نضغط من البداية احسن شي. ماكو، ايضا ماكو الاصدار هنايا، نضغط هاي الاصدار. okay، الاصدار ثاني وحدة، راح ندوس الخادم create، راح يتحمل هنايا. okay شباب، بس خليه يتحمل. okay يتحمل، راح نقول له start server. okay، هنا راح يطلع لك، يقول لك هسه يطلع. okay شباب، هنا راح يقول لك نوع اللعبة، يقول لك نجاة لو شي تريده، يعني قصدي survival لو creative، طبعا هاي ما تتحول. okay، هنا يقول لك الصعوبة انت اختارها سهل عادي صعب، فاني راح اختاره عادي. هنا يقول له max اللاعبين يعني اكثر لاعبين، انا طبعا اكثر خيار هو 5، واني راح اختاره 5. وهاي الباقي الخيارات لا تلعب بيهن، ما انصحك بيهن. تفرخ الحيوانات يعني اكو حيوانات لو لا، وتفرخ الوحوش ايضا، والمتشددين. okay شباب، راح نقول له حفظ واعادة تشغيل. واذا انت يعني الاصدار مالتك ما ضبط ويا هاي ماينكرافت، تيجي هنايا تقدر تغير الاصدار مالتك. okay، اول هسه نيجي هنايا ننسخ هاي. ندوس لها نسخ ونحفظ هاي 4046، 40046. okay هسه نروح ندخلهن. okay شباب، حتى نتأكد من ال server وين ماينكرافت. okay والله شباب ناسي احمل ماينكرافت. okay بس ثواني وارجع لكم. okay شباب، طبعا ماينكرافت ما تحملت، واسف يعني على التأخير. فماينكرافت ما تحملت، ما اعرف ليش. فاني بالاخير بالفترة الاخيرة فرمتت الموبايل مالتي ونسيت احملها. المهم شباب، نيجي هنا نشرح على هذا الرابط. اول شي راح تقول له تجديد الوقت. هاي من ينتهي الوقت في 51 دقيقة لازم تجي تجددها، لان ال server ما راح يشتغل بدون اي رصيد واي شي. راح يقول لك يرجى كتابة النص، مثلا نكتب هذا او ذاك اعتقد. Okay بس خلينا نسوي صامت لين يضوجكم. Okay راح نكتب الدر وندوس جدد. Okay شباب، طبعا يقول لك جددت الخادم الخاص بك، تدوس بلدي خوادم وتدوس لوحة التحكم. Okay وراح يرجع ايضا، راح يرجع 60 دقيقة، ويقول لك هنا سيتم ايقاف خدمة مجانية ان لم تكن هناك لاعبين على الانترنت لمدة 15 دقيقة. هنايا اول ما راح تدخل راح يقول لك شو اسمه، يقول ما يصير الا 15 دقيقة اذا ماكو لاعبين على ال server، راح يعني ما حد يقدر يدخل. فتجي انت هنا تدوس اعادة بدء، هاي هنا تدوس لإعادة بدء. Okay وهنا راح ينعاد البدء يعني. وهنا يقول لك الموارد، يعني هسه full موارد، ما اعرف عبالك Clash of Clans. Okay شباب، وطبعا اعذروني، ندوس لهنا نرجع حفظ واعادة تشغيل. Okay شباب، Okay راح يرجع هنا على هاي الواجهة. بس مثل ما تقول لكم هذا ال IP مال ال server وهذا ال port، وراح احط لكم ال server ال IP وال port بالموبايل حتى بالوصف، العفو، بالوصف حتى تصدقون، يعني خاف اني تقولون غلط هذا ال server او اي شي. اذا عجبك المقطع حط like واشتراك، وطقني ب like واشتراك، ومع السلامة.